مساء الخير على الجميع. هو ايه اللي بيحصل ده؟ قسما بالله لو مرتضى موجود ما كان هيحصل الكلام ده كلياته. هو عشان لبيب مؤدب ومحترم؟ هو في ايه؟ ملعون ابو السوبر، مش عايزين سوبر، مش عايزينه ده كله عشان يحصل علشان ماتش. ملعون ابو السوبر. يا جماعه احنا السوبر سوبر مصري مش سوبر اماراتي. ايه اللي مودينا الامارات؟ احنا اللي عملنا في نفسنا كده بصراحه. فين الاتحاد؟ فين الاتحاد من ده كله؟ سايبه يتفرج علينا. فين الوزير؟ فين الحكومه؟ هو اللي اتحبسوا دول ايه، مش مصريين؟ والله العظيم مصريين. في ايه؟ عمار، ايه اللي عاجبك اللي بيحصل ده؟ اخر قلة ادب ومهزلة. والله يا ابني عندك حق. والاعلام المصري بيقطع فينا ليه كده؟ ليه؟ لا اله الا الله. اقسم بالله العظيم، والله العظيم حرام. ان كان تامر امين ولا شلبوكه ولا شوشو ولا حتى هاني حتحوت، كله بقى ضد الزمالك. ليه؟ انا عايزه افهم عملنا ايه؟ ده كله عشان اخدنا كاس السوبر الافريقي. يا عم مش عايزين السوبر المصري. والله العظيم ما عايزينه. ملعون ابو الرياضه بجد، والله العظيم ملعونه. كله بقى عبيد للدولار والدرهم. ليه؟ ده هما كلهم كانوا يعني صاله كده. بقى ما شاء الله هما اللي بيتحكموا في المصريين بعد ما كانت مصر هي اللي بتتحكم في الدنيا دي كلها. استقيموا بقى، حرام عليكم. ارحمونا. احنا الجمهور تعب من الحرب. كده الحرب مش على اشخاص ولا مرتضى ولا لبيب. كده اتضح ان الحرب كله على الزمالك. عايزين يخسفوا بالزمالك الارض، عايزين ينهوه. ليه؟ عمل لكم ايه؟ واخد ورثكم الزمالك؟ ده كله عشان كاس سوبر.